السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جايب لكم طريقة شرح كيفية رفع الصوت في جهاز الأندرويد والهاتف. قبل الشرح أدعوكم أن تضغطوا على زر اللايك وزر الاشتراك. أول طريقة ندخل على الميوزك، شغل مثلا أي شي تريده أنت، مثلا شغل لك الأطمية. طريقة سهلة وبسيطة جدا يعني. ما عليك أن تسوي بس اضغط على نجمة شباك، خوش، صفر صفر اثنين ثمانية ثلاثة، بس احفظ نجمة مربع صفر اثنين ثمانية ثلاثة مربع.